السلام عليكم، اخباركم ايه؟ اول فيديو من مصر، فكرت ان هو يكون فيديو جديد ومختلف. يمكن زي ما اتكلمنا قبل كده ان واحده من الطرق اللي الاشخاص ذوي الاعاقه البصريه بيشوفوا بيها هي ان هم يجربوا بنفسهم، يحسوا الحاجه، يقعدوا جواها، يلمسوها، يجربوها، فبالتالي يبقوا بيشوفوا بس بطريقتهم. النهارده الحقيقه انا واخدكم في تجربه هي جديده جدا بالنسبه لي، تجربه انا كنت عايز اعملها من زمان بس ما كانش عندي الفرصه، ورغم ان الجو حر جدا هنجرب النهارده ان احنا نسوق في الصحراء. يلا بينا. الطقس حر جدا، مسافرين دلوقتي اهو الفيوم وفي عز الظهر طبعا عشان نقدر نسوق في الصحراء. درجه الحراره 38 40 بس زي ما هو ده جو الصحراء عموما، درجه الحراره تبقى في الظل جميله جدا، ما فيش رطوبه. بس الحقيقه ان الرحله الجميله دي والتجربه دي في الصحراء ما كانتش هتحصل من غير صديقي العزيز هاني عمرو، صاحب شركه ديزرت ادفنتشرز. يعني ده سبب تعرفي عليه، ان احنا جربنا حاجات كتيره جدا مع بعض في الصحراء. هو اللي بيسوق دلوقتي بس انا اللي هسوق بعدين واخد منه العربيه وكل حاجه، وقول لنا احنا رايحين فين وهنعمل ايه. دلوقتي احنا طالعين غروب سمويل. غروب سمويل تعتبر في جنوب الفيوم بعد وادي الريان. اخيرا وبعد رحله طويله وصلنا للمكان اللي احنا هنسوق فيه، منطقه اسمها غروب سمويل. زي ما استاذ هاني قال لنا احنا محتاجين ان احنا نفسي العجل، والهدف الحقيقه من موضوع تفسيه العجل ده ان العجل يبقى مستريح فبالتالي يعرف يمشي بصوره اكثر سهوله، ويكون في جاذبيه اكتر بينه وبين الارض. فخلينا نفسي العجل. المفروض نعمل كده طبعا في الاربع عجلات بشكل متساوي عشان لما نتحرك ما يكونش فيه مشكلة. ويلا بينا نسوق. انا عندي فكرة مبدئية عن السواقة، جربت قبل كده بس عمري ما سوقت عربية 4x4 قبل كده، عمري ما سوقت في الصحراء بس هنجرب. انت منورني بس انت مش هتقول اي حاجه، انت هتقعد بس كده تنورني شويه وبعدين شويه هنزلك. اوكي يلا نجرب. زي ما انت عايز نعمل ايه؟ هتدوس دبرياج تاني وبعدين دوس دبرياج. حلو، هندوس دبرياج اهو الاول وبعدين كده صح؟ بالظبط. ماشي، وبعدين فهمت انا. حاضر. واحده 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 واحده. وعشان نكمل المغامرة خلينا نجرب نسوق من مكان تاني. احنا دلوقتي في جبل القطراني، ودي منطقة صخرية أكتر فيها مرتفعات ومنخفضات كتير. يلا بينا نجرب وربنا يستر. مغامر كبير انت برضو يا هاني، ان احنا نجرب بعربيتك في مكان تاني ومنطقه صخريه تانيه. احنا فين دلوقتي؟ عشان انا بحب المغامرات وعايزك فعلا تعيش المغامره، فعايزك ان انت تجربها بنفسك. احنا في جبل قطراني ده شمال الفيوم. فرق عنه وعن المكان اللي احنا كنا فيه ان هو الارض ماسكه نفسها شويه، انشف شويه، ما هياش مش مفتوحه قوي،
وفيها طلوع ونزول اكتر. وطبعا ده احساس مختلف في السواقه كمان. يعني هي مش متعبه في السواقه ان انت ما فيش غرز كتير، بس هو في المطالع والمنازل، فده حاجه مختلفه خالص. انا بس هعيد التبس اللي انا اديتها لك المره اللي فاتت بالنسبه للسواقه. بالنسبه للحواديات والدريكسيون دايما يبقى ايديك قدام بعضيها هنا وهنا، يمين وشمال، ولما بتحود يمين او شمال اليمين بتناول الشمال او الشمال بتناول اليمين. اجمد يا بطل. ايوه، حط الاولاني سنه يمين وسنه بنزين، وشيل رجلك عم الدبرياج. سنه يمين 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 كمان يمين كمان يمين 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 كمان. ايوه حلو قوي. دوس بنزين، دوس بنزين، دايس بنزين زي ما انت. سنه يمين، سنه شمال شمال. ايوه سنه يمين، حاول تجيب العدله بتاعت الدريكسيون. سنه يمين شمال، سنه يمين سنه يمين، وسيب الدريكسيون. ايوه كده ماشي ماشي زي ما انت. احنا ماشيين على التراك دلوقتي، احنا في نص التراك. كمان شويه هنخش سنه شمال، هتزود سنه، تخش سنه شمال، سيب الدريكسيون. ده كتير قوي، بتدوس بنزين جامد، شيل رجلك عن بنزين. حلو. سنه يمين، سنه صغيره، سيب الدريكسيون يا دوب. سنه شمال، سنه يمين، تجربة مثيرة وغريبة جدا الحقيقة. أنا بالنسبة لي مش شايف الطريق اللي قدامي، في مطالع ومنازل كتيرة جدا، في ملفات متخيل إن فيها حاجات صعبة. طبعا في جزء من الخوف كبير جدا، بنلف يمين وشمال. هاني بيقول لي لف يمين أو لف شمال، أنا مقدر طبعا تماما توجيهه، بس أنا مشكلتي إني مش ببقى واخد بالي من فكرة يمين سنة دي يعني قد إيه. وده مش لاني بس مش متمرس على السواقه، بس لاني كمان مش شايف الطريق. انتوا بتحددوا، الناس اللي بتسوق بتحدد يمين وشمال حسب الطريق اللي قدامه عامل ازاي، الى اي مدى الطريق ده ضيق او في ملفات او طريق مستقيم وهكذا. بس هي تجربه جميله، فيها احساس جميل بالاستقلال، في احساس جميل ان احنا نسوق عربيه، مش بس عربيه، نسوق عربيه دفع رباعي، نسوق عربيه في الصحراء، نسوق عربيه في حته مستقيمه على الرمله، ونسوق عربيه كمان في حته يعني فيها مدقات كتير. لان انت السبب ان احنا نعمل كده وان احنا نضحي بعربيتك، مش تبقى اخر حاجه نضحي بيها من حاجتك يعني. بس يعني انا متشكر جدا طبعا. ايه رايك في التجربه انت؟ يعني هي مختلفة طبعا، بما ان الارض كانت مفتوحة، انت كان براحتك اكتر، ما كانش فيه خش يمين خش شمال، انت محكوم بالمدى اللي احنا ماشيين عليه ده. ما عندناش مكان واسع نقدر نمشي فيه براحتنا. يمكن المرة اللي فاتت كان في الغروب كانت الدنيا مفتوحة، ما كانش فيه يمين شمال يمين شمال يمين شمال، كنا انا سايبك براحتك. بس هنا احنا محدودين على المدى اللي احنا ماشيين عليه. عشان كده احنا كنا عايزين نجرب اكتر من مكان يعني واكتر من تصميم في الصحراء نقدر نسوق فيه. لكن انت تفتكر بالنسبه لي السواقه في الصحراء اسهل ولا السواقه في الشارع اسهل؟ هما الحاجتين صعبين طبعا، يعني الحاجتين مستحيلين الحقيقه. لكن السواقه في الصحراء اسهل ولا في الشارع اسهل؟ يعني هقول لك حاجه برضو، الصحراء اكيد هتكون اسهل ليك، بالذات الصحراء المفتوحه، مش المدى. يمكن عشان تاخد راحتك فيها شويه برضو تقدر تجري فيها. يعني المره اللي فاتت احنا في حتت كنا بنجري 50 60 70 ما كانش فيه مشاكل. هتاخد شويه وقت، هو ممكن، بس هتاخد شويه وقت. يعني انا اولا بشكرك جدا جدا على ان انت سمحت لي بالفرصه دي، وانت يعني مش بس عندك درايه بدروب الصحراء وعندك خبره كبيره بالمدقات والوديان والجبال وكل حاجه، انت ما شاء الله موسوعه يعني، بس انت كمان صديق عزيز وشخص مغامر وشجاع، وانا مش هسيبك يعني، هنعمل حاجات كتيره تانية مع بعض.
ففي الفيديو ده احنا مش بس جايين نسوق في الصحراء، بس احنا كمان جايين نتفرج على جمال الطبيعة. هو الشخص الخفيف ممكن يتفرج؟ ايوه طبعا ممكن يتفرج. انا مستمتع جدا بالهواء، مستمتع بالارتفاع، ومستمتع بالشمس وبجمال اللحظة اللي الواحد موجود فيها دلوقتي. احنا موجودين على اعلى قمة في وادي الريان، ودي مكان مرتفع جدا جدا. ورانا جبل المدورة، ورانا كمان بحيرة وادي الريان. مش بقول ان انا هسوق كل يوم، بس بقول ان في بعض الحاجات الواحد مش هيعرفها غير لما يجربها. تعليقاتكم ومقترحاتكم وارائكم واشتراككم في القناة اكيد هيساعدني كتير. اشوفكم في الفيديو اللي جاي.